أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن، يا ظاهر يا باطن سبحان ذي العزة والعظمة، يا نبيل يا دليل سبحان ذي العزة والعظمة، يا جليل يا جميل سبحان ذي العزة والعظمة، يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن، يا طهور يا شكور سبحان ذي العزة والعظمة، يا قادر يا مقتدر سبحان ذي العزة والعظمة، يا مفتح الأبواب سبحان ذي العزة والعظمة، يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث احتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد، يا مفيد يا مجيب سبحان الله العظيم وبحمده، يا معيد يا مبيد سبحان الله العظيم وبحمده، يا بعيد يا قريب سبحان الله العظيم وبحمده، يا منيع يا سميع سبحان الله العظيم وبحمده، يا حنان يا منان سبحان الله العظيم وبحمده، يا جليل يا جميل سبحان الله العظيم وبحمده، يا حكيم يا قديم سبحان الله العظيم وبحمده،
يا مؤمن يا مهيمن سبحان الله العظيم وبحمده يا قدوس يا سلام سبحان الله العظيم وبحمده يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين.